السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اخواتي في هذه الحلقة تاع اليوم. هذه الحلقة اللي غادي نشارك معكم بالنسبة للاخوات اللي طلبوا مني وصفة للسعال، يعني كيعانيوا من المشكل ديال الكحة. هذه الوصفة هذه مهما كانت يعني الكحة حادة يمكن لكم تستافدوا من هذه الوصفة. هذه وصفة شعبية تقليدية. قبل ما نبداو هذه الحلقه تاع اليوم، كنتمنى من الناس اللي كيزوروا قناه زر بحكم الاول مره، كنتمنى منهم يشاركوا معنا على القناه ويضغطوا على الزر الاحمر باش يتوصلوا بوصفاتنا فضلا وليس بامر. رجعوا اخواتي اخواني لهذه الوصفه تاع اليوم، وصفه ديال الثوم مع زيت الزيتون. وصفه يعني كيف ما تيقولوا دقه ببطله. يمكن ليك تستعملها، الا الناس اللي كيعانيوا من المشكل ديال الضغط ما يستعملوش هذه الوصفه هذه، ولا الناس اللي عندهم حساسيه او المراه الحامل والناس اللي عندهم امراض مزمنه. ضروري يستشيروا مع الطبيب ديالهم قبل استعمال اي وصفه. فاليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفه تقليديه اللي نصحتني بها الام حليمه. قالت لي تشاركيها مع الاخوات. هاد الوصفه هذه عندنا المكونات ديالها متوفره في جميع البيوت، يعني الثومه الحمراء متوفره في جميع المطابخ، يعني عند كاع الناس. وزيت الزيتون كيف ما كتعرفوا فهي هذا هو الوقت ديالها، وايضا زيت الزيتون ما كتخلاش، يعني المطابخ ديالنا ما كتخلاش منها. بالنسبه لهذه الوصفه هذه وصفه تقليديه طبيعيه بلا ما نطول عليكم. كيف ما قلت لكم فيها جوج ديال المكونات بالنسبه للناس اللي كيعانيوا من المشكل ديال السعال، يعني الكحبه، وخاصه حنا في فصل الشتاء بزاف تاع الناس كيتصابوا بالرواح او الزكام. طريقه استعمال هذه الوصفه هذه سهله اخواتي. غادي نقوم باخذ 5 الفصوص ديال الثوم. هذه كتصايبيها بحال السيرو، 5 الفصوص صغار تاع الثوم، ونقوم بالبشر يعني نحكو مزيان في الحكاكه ديال اللي معروفه اللي كنحكو بها الثومه، باش تعطينا هذا الثوم هذا المبشور كيف ما كتشاهدوا. كيف ما كتشاهدوا اخواتي نقوموا بالبشر ديال 5 الفصوص ديال الثوم، يعني 5 الريوس يكونوا صغار، ونضيفوا عليهم زيت الزيتون بهذا الشكل هذا. حتى يعني نقدروا نضيفوا عليهم واحد 4 معالق تاع زيت الزيتون، ومن بعد نحركوه مزيان. هاد الوصفه هذه كتجي بحال السيرو. نحركوها مزيان ونخليوها واحد المده، نقدروا نخليوها ليله كامله، ونقدروا الا بغينا نبقاو محافظين على الفوائد ديال الثوم يعني نخليوها في واحد القاروره يعني تاع الزاج تكون نقيه، ونسدوا عليها حتى الغد لي عاد نخليوها واحد 4 السوايع، عاد نستعملوها حتى تلقى الثوم مزيان. قبل ما نستعملوها غادي نصفيوها، يعني باش نحتفظوا غير بالزيت فقط، هي لا نعودوا نستعملوا. طريقه الاستعمال ديالها اخواتي، فالليل قبل ما يلجأ الشخص اللي مصاب بالسعال او الكحبه ياخذ واحد المعلقه كبيره بحال يعني مصفات مصفيه من الثومه، ياخذها ويشربها ويتغطى مزيان. فهاد الوصفه هذه فهي مجربه من اول استعمال غادي تحس بالراحه، غادي تتفادى ان ديك الليله غادي تكحب بزاف. يعني هاد الوصفه هذه كنستعملوها لمده 3 ايام فقط، غادي تحسوا براحه كبيره كبيره، وغادي تخلصوا من هذاك السعال اللي هو يعني كيقلق الشخص اللي مصاب به. كنتمنى منكم اخواتي انكم تجربوا هذه الوصفه اللي نصحتكم بها الام حليمه الام ديالي، وكنتمنى انكم ما تنساوهاش بالدعوات ديالكم والتشجيعات. واذا كان هذا الفيديو كيستحق التشجيعات ديالكم ما تبخلوش عليا بها، وما تبخلوش عليا ايضا بالدعوات ديالكم، ومرحبا بكم بالتساؤلات ديالكم. والى اللقاء في حلقه قادمه باذن الله عز وجل.